ازيكم عاملين ايه؟ welcome back to my channel. الناس اللي اول مره تشوفني، هو انا اسراء بسيوني. مع بدايه السنه الجديده حبيت ان انا اوريكم ايه الموضه اللي هتكون في سنه 2019. مش هتكلم عن سيزون معين، يعني اقول لكم سيزون مثلا بتاع الصيف او الربيع، لا هتكلم عن الموضات عامه في كل السيزونز او الموضات اللي هتتنقل من سيزون للتاني. فيلا بينا نبتدي مع اكبر 10 موضات هتشوفوها في سنه 2019. خلينا نبتدي باكتر حاجه انا بحب ان احنا نتكلم عليها، او اكتر حاجه بتبقى عامه في الموضه، وهي موضه الالوان. يمكن انا بحب اتكلم في الالوان ليه؟ ان مش كل الموديلات ممكن هتليق عليكي. يعني مثلا لو في موضه معينه ممكن مش هتليق على ستايل جسمك او ستايل لبسك، لكن لو انت حبيتي ان انت تلبسي حاجه تكون ترندي وحاجه انها تليق على ستايل لبسك، دايما تروحي للالوان الموضه. فيمكن اكتر لون موضة هتلاقوه في سنة 2019 او الناس متوقعاه انه يبقى موضة، او اللي هو it color بتاع 2019 هو اللون كورال جميع بقى طبقاته، البرايت، لون النيون او اللون الهادي بتاعه. هو اللون ده اللي هيبقى الطاغي. اللون ده اظن ان احنا هنشوفه كتير جدا في الصيف، انه لون صيفي، لون هتلاقيه اتلبس في المصايف اكتر. فانا لقيت عندي حاجه في الدولاب اللون ده، فدي يمكن هلبسها كتير. مش هضطر ان انا اشتري حاجه عشان تبقى اللون الموضه، هي اوريدي عندي في الدولاب. وهي البلاوز دي اللون الكورال اللي انا بقول لكم عليه. وهي على فكره فيها ترند تانية، هبقى اوريكم في الترند التانية، بس هي دي لون الموضه اللي انا بقول لكم عليه. فلقيت عندي البلاوز دي اوريدي، فهقدر البسها. انا بحب قوي ادمج اللون ده مع الجينز الازرق او الجينز الابيض، بجد هيبقى حلو قوي مع الاتنين دول. في ناس تحب تدمجه مع الاسود، بس انا بالنسبه لي اللونين دول مع اللون ده بيبقى حلو قوي، يا جينز ازرق يا جينز ابيض، خصوصا الابيض بيبقى حلو قوي عليها. لكن لو انت كمان اشتريتي اللون النيون ده بيبقى حلو قوي على الجينز الابيض او الجينز اللبني ان انت عايزه تهديه، فهيبقى حلو جدا لو لبستيه على الابيض عشان تقدري تهدي اللون ده. برضو من الالوان اللي هي هتطلع موضه قوي او هي طالعه موضه اوريدي هو اللون البينك. ويمكن من الالوان البينك ده انا بحبها ان هي بتدي منظر فيمينين. تاني حاجه الالوان البينك ما بتبطلش، يعني في الوان كتير ممكن هتبقى السنه دي موضه، السنه الجايه مش هتبقى موضه، لكن من الالوان اللي هي ما بتبطلش بتفضل قاعده معاكي هي اللون البينك. فاللون البينك اللي طالع السنه دي هو اسمه داستي بينك، او البينك اللي هو بهتان قوي ده. فده طالع موضه، تقدري ان انتي تلبسيه بطرق كتيره، تقدري تلبسيه على جينز لبني، ازرق، ابيض، اسود، هتقدري ان انتي تستخدميه بطرق كتيره جدا. زي ما قلت هو ده لون كلاسيك، هتقدري ان انتي تلبسيه في مناسبات كتيره، هتقدري ان انتي تاخديه معاكي للسنه الجايه. حتى لو اللون ده ما بقاش ترندي، عمره ما هتيجي تلبسيه ويقولك ايه اللون اللي انتي لابساه ده. اخر حاجه هتكلم عليها برده من الالوان الموضه قوي، وهي من الالوان اللي انا حباها جدا. اللون ده طالع من السنه اللي فاتت ولسه موضه لحد دلوقتي، هو الالوان الترابيه. الالوان الترابيه كلها باليت الالوان الترابيه، وان انتي تلبسيها مع بعض بتبقى شكلها حلو قوي. النون، النود، اللون الكريم، اللون البيج الفاتح، كل الالوان دي كلها طالعه موضه ان انتي تلبسيها من هاد تو تو. يعني التوب بتاعك على البنطلون لون بيج، او مثلا تلبسي اللون البيج مع اللون الابيض مع اللون الكلاسيك الابيض، هتديكي منظر كلاسيك، هتديكي منظر ترندي قوي. ولو انتم متابعين مثلا في الانستجرام او متابعين حتى في بنترست، هتلاقوا ان الناس كتير جدا بتستخدمها كالباليت دي على بعضيها. الالوان الترابيه بيبقى شكلها حلو قوي وشكلها ترندي جدا، ومن الحاجات اللي انا فعلا عايزه ان انا ابقى اشوفها وان انا احطها كتير في الدولاب عندي، ان انا ما عنديش الباليت دي او ما عنديش قائمه الالوان دي. فمن الحاجات اللي انا هحاول ان انا احطها في الدولاب عندي وان انا اشتري منها هي الالوان الترابيه. زي ما قلت لكم التوب ده هستخدمه في ترند تاني، الايلتس او الكروشيه او الحاجات المفتحه دي طالعه موضه حلوه قوي ان انتي ممكن تلبسيها، تلبسي تحتيها مثلا لو هو التوب زي ده ومفتح اكتر، كروشيه بتاعه مفتح اكتر، ان انتي تلبسيه وتلبسي تحتيه توب بحمالات ويبان الديتيلز بتاعت الكم عندك ان هي حمالات وكم كروشيه، فتباني الشغل بتاع القماشه ذات نفسها هتبقى حلوه جدا. الحاجات اللي فعلا انا حابه ان انا ابقى البسها في الربيع وفي الصيف، هتبقى باينه جدا في الصيف طبعا في المصايف، ان انتي زي ما قلت تلبسي حاجه كروشيه مفتحه وتلبسي تحتيها حاجه حمالات، تبقى شكلها كيوت قوي. فمن الحاجات اللي انا اكسايتد ان انا اشوفها وان انا لما انزل في المحلات ابقى شايفاها هي اقمشه الكروشيه.
برضو من الحاجات اللي طالعه موضه جدا ومن الحاجات اللي انا حباها هي بالانجلش اسمها روشينج، اظن بالعربي اسمها درابي تقريبا، بس بالانجلش روشينج. دي حلوه جدا، حباها ليه؟ ان القصه دي بتخلي الجسم كيرفي، تخلي الحتة اللي انت عايزاها تبقى داخلة تدخل، وبعدين لما القماشة تكبر تاني وتنزل بانسيابية تانية بتنزل تاني تديكي كيرفز. الحاجات اللي فعلا بتخلي الجسم حلو جدا هي الروشين. ممكن تحطيها في الكم برضو تديكي منظر انوثي جدا. انا لاحظتها ان هي كمان تنفع جدا في الفساتين السواريه، زي ما قلت هي بتديكي اصلا منظر كيرفي، فاحنا في الفساتين السواريه بنبقى عايزين نوصل للمنظر ده. فانا لقيت ان انا عندي فستان ده، خلوني اوريكم هي عباره عن ايه. بصوا هو جاي كده عامل درابيه من عند الوسط، من عند الصدر وجاي من عند الوسط، فالحته دي مصغره منطقه البطن مخليه منظر الوسط قليل قوي. اوريكم عامل درابيه كده ونازل ب درابيه نازل على وسع، فلما يرجع من عند الارداف كان شكلها ان هي very كيرفي، مديكي كيرفات كده، شكلها حلو قوي. ده الفستان ده زي ما قلت بتنفع في السواريه، بتخلي جسمك حلو قوي في الفساتين السواريه. برضو من الديتيلز الحلوه اللي طالعه موضه في حاجات كتير هي الفيونكات. ممكن تلبسوها في الشميزات تبقى حلوه، تربطوا فيونكه كده من عند الشميز من فوق. هتلاقي كتير جدا توبات نازله بو ديتيلز وبعدين في مثلا. لو انت هتشتري حاجه جديده ممكن هتلاقي التوبات نازله ب مثلا فيونكات من الكم او من الظهر، برضو في كام فيونكه فهتبقى شكلها كيوت قوي. الويسترن عامه لسه موضه. الويسترن يمكن احنا اتكلمنا عليه في الفيديو بتاع موضه الخريف بتاع 2018 2019. هو مازال موضه تقدري ان انت تستخدميها، من اكتر الحاجات اللي هتقدري تستخدميها في الصيف هي الفرنجز. كانت نازله في الجاكيتس وكده فرنج ديتيلز، بس انا استاهلي لو انا رحت ادور على حاجه فرنجز، وفعلا انا هحاول ان انا ادور عليها وانا بتسوق في المحلات، جيبه او فستان فرنجز عشان هيبقى شكلها كيوت قوي كده، حاجه جديده عندك في الدولاب. او يعني ما انا عمري ما لبست جيبه او فستان فرنجز قبل كده غير مثلا ممكن في سواريه، بس عمري ما لبستهم عادي. فانا متحمسه جدا ان انا لو لقيت جيبه او فستان في الفرنجز انا هشتريه اكيد. برضو من الحاجات اللي هي طالعه موضه ويمكن هي اصلا طول عمرها موضه ما بتبطلش هي الفلورال او التشجيرات بتاعه الورد. طالعه موضه جدا. دخليها بقى في حاجتك في كل حاجه. لو لقيتي بلاوز فيها فلورال حلوه لايقه عليكي جيبيها، لو طب عادي. انا عن نفسي هستخدمها في الربيع كتير، ان انا عندي السكارف دي فيها الفلورال ديتيلز كده شكلها كيوت قوي، هستخدمها في الربيع وبحسها انها ربيعي جدا، خصوصا ان احنا في الربيع ببقى محتاجه ان انا استخدم سكارفات، ان ممكن التوب هيبقى في الشمس وكده شكله حلو ومدفيكي، بس بالليل هتسقعي فتحطي سكارف هتخلي الطقم يدفيكي اكتر. برضو عندي الجاكيت الجلد ده برضو فيه الفلورال ديتيلز. ده اصلا هو جاكيت جلد وكل حاجه بس ما بيدفيش قوي، يعني مش معمول ان هو تقيل، فشايفه ان انا هستخدمه في الفتره اللي جايه اللي هي بين الشتاء وبين الربيع. هستخدمه كتير، ممكن في اول الربيع كمان لما الجو يبتدي يحرر شويه، مش اللي هو محتاج بلاطي، فهقدر ان انا استخدمه. في الفلورال برضو موضه، لونه حلو قوي، فمن الحاجات اللي هي فعلا نقصتني انها عندي. ترند السيكوينز او ميتاليك، اللي هي الحاجات اللي هي فيها تطريز، او الحاجات اللي هي الميتاليك، الالوان الميتاليك، الاقمشه الميتاليك دي طلعت ترندز. طبعا لو كنت رحت زارا قبل الهوليدايز بنيو يير، زارا كان مليان ميتاليكس وسيكوينز. هي حلوه جدا. هي هتبقى صعبه شويه رقيقه شويه ان انت تلبسيها، ان انت تدرسي داون تخليها كاجوال، بس بجد لو لبستيها هتبقي سوبر ترندي. طالعه موضه في 2019، فمن الترندز اللي انت فعلا ممكن تجيبيها عشان تبيني ان انت لابسه حاجه جديده، حاجه ترندي، حاجه مش كل الناس اللي هي هتبقى عندها جرأه اصلا ان هي تلبسها فتشتريها. زي الحاجات دي ممكن هتبقى ترند سنه وهتعدي تيجي سنه جايه مش هتلاقيها ترند، بس انت لو فكرتي فيها دي حاجات سيكونز وحاجات ميتاليك، يعني هتنفعك لما انت مثلا تيجي عندك مثلا خطوبه فجائيه مش عارفه تلبسي لها ايه، هتلاقيها ان هي تنفعك تلبسيها. عندك فرح برضو ده فرقه كده، تعزمتي على فرح من غير سابق انذار، هتلاقي ان انت ممكن تلبسي الميتاليك او السيكوينز. فحتى الترند اللي انتوا فاكرينها ان هي هتبقى ترند السيزون وخلاص، فكروا ان انتوا ممكن هتستفيدوا منها بايه تاني. مش كل حاجه، يعني لما تيجوا تشتروا في كده حاجات تفكروا فيها عشان ما تصرفوش فلوس وخلاص.
فلو انتوا حابين تشوفوا فيديو عن ازاي تعملي شوبينج صح بحيث ان انت تشتري حاجات ترندي وفي نفس الوقت حاجات ما تبقاش مش هتقعد معاكي شهر وترميها، او ازاي تتسوقي على ميزانيه معينه، تقولوا لي اعمل فيديو مخصوص ليكوا. الفيديو ده هيبقى مهم جدا واظن انه هينفع ناس كتير. اوكي، اخر موضه هتكلم عليها هي موضه البافي شولدرز او الكتف المنفوش ده. الموضه دي كانت طالعه موضه قوي في الخريف فات، والموضه دي لقيت فجاه الانستجرام كله لابسها. فهي الموضه دي لسه موضه تقدري تلبسيها في الفساتين في التوبس، تدي منظر حلو قوي، تدي منظر ترندي. دي من الترندز اللي هي انت ممكن هتجيبيها وهتيجي السنه اللي بعديها مش هتبقى ترند قوي، فما تجيبيش منها حاجات كتير، بس تجيبيها السنه دي هتبقى ترندي وشكلها كيوت قوي، هتخلي منظرك فيمينين. برضو بليزرز برضو نفس الحاجه. انتوا عارفين البليزرز دي كانت طالعه موضه تقريبا في السبعينات او الثمانينات، اللي هي بلات كده وعريضه والكتف اعرض من البليزر ذات نفسه. دي طلعت موضه تاني فممكن تبقوا تشتروها، بس زي ما قلت يعني خلي بالكم ان الموضه دي ممكن مش هتعيش معاكم للسنه الجايه او للسنين الجايه، ممكن حتى لو استمرت معاكم حبه بسيطه مش هتستمر معاكم للسنين الجايه، فما تشتروش منها حاجات كتير. بس لو انتوا حابين تشتروا حاجه تبان فعلا انها موضه وان انتوا شارين احدث موضه، يعني فعلا روحوا جيبوها، هتبقى شكلها حلو قوي عليك. بس هي دي كانت اكبر 10 موضات ل 2019. انا متحمسه جدا ان انا اشوفها في المحلات زي ما قلت لكم، ولو انتوا حابين ان انتوا تشوفوا الفيديو ده قريب سيبولي في التعليقات، ولو لقيت ان الكومنت اخد تعليقات كتير هعمله قريب جدا. فيا رب الفيديو ده يكون عجبكم وافادكم. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش ان انتوا تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتشيروا الفيديو ده مع حد تحسوا ان الفيديو ده هيعجبه، وطبعا تكتبوا لي في التعليقات ايه اكتر موضه انتوا متحمسين لها او اكتر موضه حاسين ان انتوا هتشتروها عشان هتليق على الستايل بتاعكم وهتعجبكم. اشوفكم الفيديو الجاي. باي.